تعالي أين هربتي؟ يلا نسوي كوب نعناع باللهجة السعودية. أول شي أصب الموية في الغلاية، وبعدين أسكر غطا الغلاية، ثم أشغل الغلاية وأنتظر. ولما غلى الماء أصب الماء المغلي في الكوب. يا سلام على المنظر، أحب منظر البخار. وأكيد بعد ما حطيت النعناع أستمتع بالريحة. يا سلام. وأنتم إيش تحبون تشربون؟ قهوة، شاهي، نعناع، كركديه، عصاير؟ اكتبوا لي في التعليقات.